كرايمز هنلاقيها ايه؟ منتشره. طيب في الديفلوبمنت كانتريز هنلاقي ايه؟ انستيد اوف ثيفت كرايمز هنلاقي وايت كالر كرايم. تسمعوا عن الاكسبريشن بتاع وايت كالر كرايمز؟ ايه هي الوايت كالر كرايمز؟ هل في جريمه اسمها وايت كالر؟ ولا دي تايبس اوف كرايمز يطلق عليها وايت كالر وهارد؟ نوعيه من الجرائم يطلق عليها وايت كالر. هي نفس الجرائم ولكن يطلق عليها وايت كالر. لا مش dangerous. ولكن ايه؟ means of committing crime. بدل ما البيك بوكيت. البيك بوكيت اللي هو ايه؟ نشال. بدل ما يبقى نشال لا، هيبقى هنا مثلا هنلاقي جرائم النصب وجرائم الاحتيال swindling breach of trust وخيانة الأمانة تنتشر في المجتمعات. هي دي crimes against property. اتفضل. كلاهما كرايم سواء الثيفت كرايمز او وات ايفر، دي crimes against property. لكن الثيفت كرايمز هل هي تنتشر في المجتمعات النامية؟